معليش اختي معليش. السلام عليكم، أمسية مباركة معكم Bleu Blanc النخيل كما العادة في ال live. نديرو لكم نقول لكم شنو شفنا جديد، شنو كاين des promotions، واللي عندها كاش استفسار ولا كاش حاجة بغيت تسقسي عليها بغيت تشوفها تكتب لنا غير في les commentaires ونورو لكم. صبروا غير طلعوا معنا شوية les abonnés ونكومونسو ال live ان شاء الله. كاين هادو شجر artificiel، كاينه هادي، كاينه هادي شابه كبيرة دير 5800، كاينه هادي دير 3600. هادي تاني دير 5800. كاين هذا ال palmier ها هو، هذا شباب، هذا ما يبانش كاع بلي artificiel. هذا هادي معناها 9900، دروك راهي دير 5850. ها ال palmier هذا وال bananier حداه تاني عندهم le même prix، يديروا 5850. كاين هادو les cache-pots يديروا 18000 كبار، فيهم plusieurs couleurs. هادو الكبار كاع يديروا تاع 3.2 لتر 18000، الصغير عليه يدير 12000. هذا فيهم ثاني les couleurs، هما فيهم ال vert pistache، فيهم ال rouge، ال rose 12000. وكاين هذا الموديل واحد اخر جاي شوية مدور هكذا، ها فيه ثاني les couleurs، فيه ال vert، فيه ال orange، فيه الغوج، فيهم كاع les couleurs. هادو داروا 16000 تاع 2 لتر. كاين هذا تاع 2 لتر ثاني دار 18000، ها ولا فيه ال mauve، ال orange، وكاين des clients يسقساوني على ال chauffe thermo، ها voilà كاين هذا فيه deux couleurs، فيه ال vert وال rouge، دار 145000. كاين هادو هنا 125. وكاين des clients يسقسوني على la théière، هيا لا، وعلى les cafetières. دروك نقول لكم les prix تاعهم. Bon كاين هادي la théière هالا فيها 1 لتر دير 205000. هالا كاينه هادي فيها 1.2 لتر. هاما كاع كاين plusieurs modèles في les théières. عندو كاع les théières. كاين 1 لتر 2 لتر، وكاين même les cafetières. هما لا les cafetières فيهم من 9 tasses ل 3 tasses. والمعاملة الله يبارك فيك، المعاملة بالسيف علينا. اما الاسعار رانا نديرو اللي نجمو عليهم، puisque السلعة غلات رانا نسيو نديرو الاسعار في متناول الجميع. كاين même هادو les produits mélaminés شابين، دخلوا في ال micro-ondes وشابين مع الدخول المدرسي. الاطفال يستعملوا بزاف كيسان وكاع، هادو en mélamine يدخلوا في ال micro-ondes وكاع، وفيهم les couleurs. هذا دار 100 دينار 10,000. كاين même هادو هما كاين هادو هما هادو كاع 100 دينار. كاين هاد السكريه دايرة 13,000. هاي لا السكريه دارت 13,000، 13,000. شابه تاني. كاين هادو les plats 17,000، فيهم شحال من ال motif، les motifs تاعهم كاع يتبدلو، كاين بزاف les motifs. كاين هاكا، كاين هادو، كاين هاكا في ال jaune، هاكا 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 هاكا. هادو دارو 15,000. كاين des plats ovales تاني هاكا، هما فيهم الالوان يختلفوا، 37,000. كاين هاكا تاني assiette creuse تاني فيها الالوان، هاي دارت 18,000، وال plat 17,000. كاين الشوب هذا تاني شباب، هذا دار 19,000، voilà فيه الالوان تاني، كاين plusieurs couleurs. ها كيما هذا تنجمي تخدميه service هكا. ها وهذا ال mélaminé شباب، تدخل في ال micro-ondes وكاع. نعطيك غير مثال انا، شوف هكا، هادي l'assiette creuse، هادي ال plat، وهذا الشوب، هذا الشوب هادي 18,000، 17,000، وهذا يدير 19,000. وفي هادو كاين في هاد الالوان كاع، كاين هاك كاين هاك كاين هاك. عندكم كيكوطات وريهم لنا من فضلك. كاين كيكوطات، صبري معايا غير شوية دوك نوريهم. كاين هادو les boîtes تاني يروحوا في ال micro-ondes، série de 3 pièces داروا 50,000. ها هما فيها شحال من ال couleur داخل، كاين ثلاثة، ها هما صغيرة la moyenne كبيرة، يدخلوا كاع في ال micro-ondes. والسعر تاعهم ها هو 50,000. وكاين هاد ال set enfant تصحاب les crèches اللي غادي يحلوا ولا ما في البيت تستعمليه normal، تاني en mélamine. ها هو فيه l'assiette هادي، فيه الشوب هذا، وفيه ال bol، و les couleurs فيه garçon et fillette، فيه ال bleu، فيه الموف، فيه الغوج، هما الالوان اللي فيه. هذا حبوك شوف لي هذا شحال دار. 50,000. هذا دار 50,000. ها ولا ورينا الترمويات الله يحفظك. الترمويات كاين هادوك تاع المسابقة رانا بارطاجيناهم البارح، تجي هنا déplacer. تلعبي معنا في الطنبوله، ال ticket يكون فيه 2000 دينار فما فوق تشاركي معنا في الطنبوله. sinon عندنا des thermos واحد اخرين، دوك نوريهم لكم. والترمو هذا الاسبوع normalement غادي يدخل باسعار منخفضه. كاين هادو les bols هما لا داروا 5000. هادو les bols غادي نوري لكم les chopes تاعهم. هادو les bols غادي نوري لكم غير les chopes تاعهم. هما لا هم يديروا 7000، 7000 هكا هكا وهكا. هما لا كاين هذا مع هذا، ها هو عندك الاخضر، عندك ال jaune، ال jaune ها هو لا الروج، عندك الموف، ها هما هادو داروا 7000، ال bol 7000 وهذا 7000. صافي les deux يجو 14000. ورينا ال soupière مع ال agrafe تاعها من فضلك، ماشي مشكل كاع. كيكوطات عندنا ولا soupière عندنا. كاين هادو شحال يديروا باشر؟ كاين هادو اللي خصها فناجين ال simple تاع كل يوم غادي نديروهم 50 دينار، 5000. هذه هي الكمية اللي راهي باقية هنايا، غادي نديروهم 5000. اللي راه خاصها les tasses صغار هادو تجي 50 دينار، 5000. كاين هادو les porte-capsules تاني، صحاب المقاهي ولا اللي يبغوا القهوة تاع les capsules في المكتب ولا في اي بلاصة، هما les supports دخلوا تاع les capsules. الاخت اللي قالت لي وري لي les soupières، ماشي مشكلة. Les soupières avec des bols، les soupières ما بقاوليش ب les bols، mais عندي les soupières وحدهم. هما هادي دارت 90، 190، 360، 360. هادو كاع des soupières هما، كاين جميع الاسعار. هادو كاع c'est des soupières هما، كاين même هادو هما. كاين فايت 30 نوع تاع soupière. العنوان quatrième périphérique قدام station d'essence صديقي، عند ستاد جديد راه باين المحل تما، عند ستاد جديد. تغير تسقسي على Bleu Blanc نخيل يوروهلك. Sinon رانا حاطين فيديو توضيحي تاع الطريق في la page، دخلي في la page غادي تلقي فيديو توضيحي تاع الطريق. ها هما les soupières، كاين خيرات ربي، وكاين كاع الاسعار في les soupières. الاخت اللي قالت لي وري لي les thermos، اسمح معليش قلت لك des thermos. كاين هذا ها هو هذا الترمو. هذا الاسبوع ما دخلوه كمية قليله، كاين درنا 12 طاقم هكا كيتباع ب la paire كبير وصغير. هادو غادي نمدوهم كهدايا في اخر الشهر. ما عليك تجي هنا تشري غير ticket يكون فوق 2000 دينار، فوق 2000 دينار، تكتبي رقم الهاتف تاعك وكي نديروا السحب كاين 12 فائز. ما بغيناش نبيعوهم parce que كاين اللي تجي ما تلحقش عليهم باش ما يكونش تفريق، ولا كاين اللي نقلعوا له ولا اللي ما نقلعولاش. اللي عندها الزهر غادي تديهم. Sinon كاين d'autres modèles غادي يدخلوا هاد السيمانة وبكميه كافيه كاع تدو ان شاء الله. درك غادي نوري لك les thermos الاخرين و les cocottes. لويزا نيري من فضلك بعث لي وين ال supérette. ماشي مشكل، دوك كي نقطع في ال live غادي نبعث لك exact وين ال supérette. Sinon كاع تعيطي لنا ونعتو لك كاع وين ال supérette. كاين même هادو les bocaux هادو، ماذا بكم نتوما تاني عاونونا غير ب j'aime وال partage، parce que كاين اللي يديرونا في ال signal اللي نجم ال live يحبس. نتوما عاونونا غير بال partage وحنا نعاونوكم، نوري لكم السلعة ونعاونوكم في الاسعار وكاع. كاين هادو نعطيكم معلومة، هادو les bocaux هادو راهم عندنا حنايا تاع العام اللي فات باسعار تاع العام اللي فات، عاودوا دخلوا هذا العام الاسعار تنجمي تقولي presque زادوا بالنص. هادو les modèles اللي غادي نوريهم لكم ها هما. ال bidon بال balai تاعه كاين في ال détergent عندنا لتحت. دوك كي نكمل ال live بعتي لي في الميسنجر نبعث لك les modèles بالاسعار. عندنا البيدون راه كاين. نزيدو نفكروكم، ماذا بيكم نتوما عاونونا غير بال partage و commentaire شباب و j'aime la page، وان شاء الله نجيب لكم السلعة باسعار منخفضة واسعار جد مهمه. وهذا الاسبوع ان شاء الله كاين سلعه بزاف وكاين اسعار شابه. هادو les bocaux hermétiques تاني جبناهم جدد. واللي تقدر ت partager لنا في 10 تاع les groupes ولا plus que des groupes، حنا غادي نتصلوا بها في الخاص ونقدموا لها un bon d'achat تاع 5000 دينار. un bon d'achat تاع 5000 دينار. كيفاش نشارك في المسابقة؟ في المسابقة غادي هنا كي تكوني تسوقي عندنا هنا، الا راكي تسكني في وهران، تشري un ticket caisse تشري علينا des produits من 2000 دينار فما فوق، تكتبي فيهم رقم الهاتف تاعك في ال ticket وتخليه في la caisse. حنا اخر الشهر غادي نديرو السحب. كاين 12 فائزه او فائز. كاين هذا ثاني ها ولا دار 171 كبير. كاين هذا شباب ها ولا هذا فيه شحال من position. شوفي هذا تجمي تحطيه هاك، تجمي ديريه كيما هاك، تجمي ديري له كيما هاك. هذا دار 35000 ها ولا. كاين هذا ها ولا ثاني، هذا hermétique تبلع غاية، ها la boîte تاعه passe-partout تاع الترك، دار 103000. سلعه روعه الله يبارك فيك. طريق صاحبي راه هنا وراه يكتب لي صحيت صاحبي. وهذه السلعة كاع هو راه يستف فيها ويدير لها les prix. donc نورو للمدام اللي قالتنا على les cocottes. وعندنا rayon cosmétique ثاني مليح. الكيكوطات les cocottes كاين شحال من prix. كاين هذا الموديل ها ولا فيه 11 لتر، هادي هايلة دارت 740. كاينه هادي فيها 9 لتر هايلة دارت 665. وهادي هايلة فيها 7 لتر ثاني 7 لتر دارت 5850. وتاع 5 لتر 5 لترات ها شحال دارت؟ دارت 5150. وكاينه هادي صغيرة تاع 3 لتر دارت 365000 هايلة. وكاينه هادي تاع 6 لتر دارت 535. هادي انا ديت كيفها طيب غاية وما شاء الله. تاع 6 لتر تاعها دير 535، تاع 3 لتر تاعها دير 365. هذه وغادا ولا بعد غد هذا الاسبوع كاين كيكوطات في la marque سيلامبوس ثاني ماركة شابه، فيهم الالومنيوم فيهم ال inox. هذا الاسبوع ان شاء الله نحطوهم وان شاء الله يكون فيهم اسعار ملاح ثاني. زيد ما شاء الله ربي يبارك. اول مرة ندخل live ديالكم، راني حابة نجي عندكم supérette، من فضلك ما تنساش تبعث لي المكان. اخت لويزا مرحبا بك، كي نقطع ان شاء الله نبعث لك المكان تاع المحل ومرحبا بك. ماذا بك انت غير partager لنا ال live وديري j'aime وديري commentaire شباب، ولا عندك قضية ت partager في 10 تاع les groupes فما فوق غادي تكوني معنا فايزه bon d'achat تاع 5000 دينار. S'il vous plaît montrez-nous les boîtes de frigo transparentes. ماشي مشكلة كاع، دوك نوري لك les boîtes de frigo transparentes. نتوما غير عاونونا بال partage، نعاودو نفكروكم وال live غير على جال ال signal، هذا مكان على جال ال signal. وراه عندنا ثاني تخفيضات مليحة مليحة بزاف في ال cosmétique، راه كاين تخفيضات شابه بزاف في ال cosmétique. ها راه rayon cosmétique دوك غادا ولا بعد غد ان شاء الله تما يديروا لكم ال live يوروا لكم شنو كاين تخفيضات. بصح كاين تخفيضات في ال cosmétique جد مهمة، اسعار خيالية في ال cosmétique. الله يحفظك فتيحة فتوح، ربي يخليك اختي وربي يحفظك. Bon تبغوا نديروا لكم جولة خفيفة في ال cosmétique service à table. دوك نوري لاختي شحال عندنا service à table. اسمح لي ولدي، اسمح لي. ها voilà rayon cosmétique. غادي ندير لكم غير جولة خفيفة في les rayons cosmétiques باش تشوفوهم. راه كاين شوية الغاشي، ما نقدرش نكاميري à l'aise، كاين اللي ما تبغيش تبان، كاين اللي ما. نسيتني اخي في الترمويات، jamais ننساك في الترمويات. دوك نوري لاختي، دوك نعاود نولي ونوري لك الترمويات. راني نوري لكم غير rayon cosmétique باش تكون عندكم فكرة. في le même étage que la vaisselle كاين ال cosmétique، سما في الطابق الاول كاين l'alimentaire، كاين ال détergent، والفوقا كاين la vaisselle، cosmétique، électroménager، linge de maison. نوري لكم غير شوية les rayons. وفي ال cosmétique راه كاين تخفيضات بزاف. سمحي لي اختي. Bon هذا هو rayon cosmétique، راه كاين شوية الغاشي ما نقدش نفيلمي à l'aise. هذا rayon تاع les dentifrices. لوجان رازان بارطاجي لنا plus que 10 groupes ان شاء الله تكوني فائزه معنا bon d'achat تاع 5000 دينار. هذا côté هنا تاع الريحة والبارفان les déodorants، dentifrice، كلشي. هنا في الوسط كاين هادو كاع اللي في الوسط هنايا راهم promotion. هنا كاين arrivage جديد تاع النعاله وبانتوفلا، تما كاين بزاف صوالح. كاين même les sacs à main، الكابة تاع الحمام، كاين la lingerie، كاين كلشي. من داك راه كاين تاني شوية غاشي ما نقدش نوري لكم à l'aise، ما نيفيتي باه ما نوريش الناس. من فضلك نجي عندكم دائما سلعه ومعامله، الله يبارك. مرحبا بك. المعاملة بالسيف علينا، معاملة داخله في التربية. كاين même هادو، هذا porte-cuillères شباب، هذا دار 69000 هذا. وكاين هذا دي جو في خدامه porte-couteaux ثاني le même prix 69000. كاين هذا تاع l'évier voilà دارك 95000. كاين les ustensiles de cuisine. كاين هذا les ustensiles de cuisine تاني. كاين هذه la série لا شابه بزاف هذه. وين جاي بلاصة قلنا في وهران، quatrième périphérique، حدا station d'essence صديقي، عند ستاد جديد. غير تسقسي على Bleu Blanc نخيل يورولك. حنا جايين على الطريق على ال quatrième périphérique. كاين même les blocs تسقسوني عليهم des clients هما. كاين des pinces à servir شابين تاني. هذا دار 28000. كاين هكا وكاين هكا، même السعر تاعه شباب ولا 28000. كاين في ال doré وكاين في ال argent. كاين هادو les pinces تاني شابين هما. هذا دار 35000 ها ولا. كاين هذا تاني شباب ها ولا. وكاين هادو 38000. كاين هادو les passoires تاع les friteuses. كاين اللي عندها friteuse وراح لها. الصفايه هذه هايلة، كاين كاع les dimensions، كاين les passoires 28000، 12000، 9000. هذه chinois كبيرة هايلة 45000. هذه اللي partager وينت يدي هديه تاعه. قلنا اللي partager في 10 تاع les groupes يدير غير capture d'écran يبعثها لنا في الخاص. عندها bon d'achat تاع 5000 دينار. ام يوسف commentaire ماهوش يبان. ام يوسف j'adore bleu blanc نخيل، شكرا لك ومرحبا بك الاخت. كاينه هذه en inox ديال 330 mille. كاين هذه تاني، هذه شابه بزاف، هذه multifonction، هذه دير 190000، فيها كاع هادو les fonctions، فيها des râpes، فيها بزاف صوالح، فيها les lames تاع les râpes 5، وفيها تاع éplucheur، وفيها une bassine داخل. هذه هايلة pliable، دارت 190000 شابه. وكاين هذا الوراق فيه même les moules داخل en silicone، دار 100000. هذا commentaire ماهوش يبان. service تاع قهوة حليب، دوك نوري لاختي ال service تاع قهوة حليب، نروح من الهيتاه نوري الاخت الاخرى الترمويات ونوري لك service تاع قهوة حليب. دوك راني نسي نوري لكم المحل شافيه. كاينه هذه la gamme هايا، لا هذا الاسبوع غادي نديرو فيها تخفيضات. هذه la gamme كاع هذا الاسبوع ان شاء الله نديرو فيها تخفيضات شابه. كاين électroménager ها voilà. كاينه هذه تاني راهي en promotion، هذه تاع les crêpes 160000 هايلة، 160000. كاين sèche-linge ها voilà دار 220000 تاع فردي معروف هذا ها voilà. La boîte تاع الفريجيدار هايلة. السعر تاعها 50000. سمحيلي مدام صح. OK الاخت اللي سقستني على الترمو، كاين هذا الترمو راه يدير 375. كاين هذا الاول، كاين هذا ال marbré الله يبارك فيك شكرا لك. كاين هادو هملا en bois meublé في ال gris، كاين هاك ها. سمحي لي حاجة، هادو كاع ينباعو par pièce، رانا دايرين لهم 375. نروح نوري لكم les services قهوة حليب. كاين هاد ال sac تاني راه 85000 هذا. هذا جايين بحال هكا 85000، وهذا 25000. ها service قهوة حليب. بغيت نوري لكم غير واحد العفسة جبناها شابه. Bon كاين هادو les pâtières هما ثاني سقساوني عليهم، كاين تاع 3، كاين تاع 5 هما، وكاين des plaques-portes 35000 ثاني سقسيتوني عليهم. ها voilà كاين cuisine، كاين toilette، cuisine. Cuisine، chambre، هادو كاع داروا 35,000. زيد كاين les services à café، bon كاين des tasses و tasses وحدهم. Service à café بلا théière وبالاخر ما عندناش. Les services à café هادو رانا مبارطاجينهم بال prix. هما لا les services à café اللي عندنا. الا عجبك موديل ديري capture وبعتيها لنا في الميسنجر، نبعثوا لك le prix تاعها. كاين هادو les plateaux تاني جبناهم جدد، هما en bois. هذا دار 175، الصغير 227 mille، الكبير ها والو باش تشوفوا la différence. ها والو، هذا صغير وهذا كبير في ال rectangulaire. في المدور كاين 3 dimensions، كاين هذا وهذا وهذا. هذا en bambou وهذا جاي كالسيراميك ولا كالبورسولان. هذا دار 295 الكبير، وهذا دار 227 le moyen، والصغير هذا هو لا دار 175. ها ما la différence بيناتهم، كبير moyen صغير. ام يونس شريت عليكم بصح نسيت باه نشارك في الطنبوله، نقدر نجيب ticket غدوه؟ Bien sûr bien sûr، normal جيبيه غدوه، كتبي فيه رقم الهاتف تاعك وحطيه، هذه حاجة باينة. ورينا طاجين ماركان، شكرا ماركان. بارطاجيت فيه ام ادم، بارطاجيت فيه 10 تاع les groupes. ديري capture d'écran بعتيها لنا ام ادم في الميسنجر، باذن الله نعيطوا لك. بسمه الامل ما شاء الله، الله يبارك فيك. زيدوا عاونوني بال partage فوق 10 ولا فوق فما فوق 10 تاع les groupes عندكم، راكم فايزين معانا un bon d'achat تاع 5000 دينار، 135 الف هذا، وهذا 100,000. كاين في ال noir بال doré وكاين في ال blanc بال doré، وال motif يتبدل. كاين هذا ال motif، كاين هذا ال motif، هذا ال motif، وهذا وهذا وريناهم لكم البارح. ام بسمه اروع المحلات، الله يسلمك ومرحبا بك. اروع المحلات بالفضل تاع الزبائن، بفضل الزبائن رانا اروع المحلات. وكاين des services فيهم شو رانا ناقصين فيهم. كاين هذا هذا السكريه، هذا un service à café. كاين des tapis شابين جبناهم، شابين شابين بزاف كاع. شوف هذا هذا des tapis salle de bain تاع l'importation، شباب وجاي épais وفيه l'antidérapant من تحت ها والو، وما يتفتتش كي يتشمخ. دار 69,000، 69,000. اروع محلات ما شاء الله، ربي يبارك فيك. ورينا service تاع الرخيص، service à café هذا الاسبوع ان شاء الله يدخلوا ونوري لاختي تاع اللوح. بلاطوات، البلاطوات تاع اللوح دوك نبارطاجوهم بال photo ب les prix تاعهم. هذا دار 82,000. Les tapis salle de bain شابين بزاف باسعار شابه. هذا 82,000، هذا كبير، والصغير تاعه ها والو 69,000. ها والو tapis salle de bain عندنا شباب بزاف. وعندنا هادو les armoires تاني، هادي شابه 5400. دوك راه جاي قرايه باش يدسوا الادوات ويدسوا الصوالح، sinon باش تلموا بهم les jouets تاع الصيف اللي يلعبوا فيهم الاطفال. كاين هذا تاع ثاني تاع فيه الحروف، تسمى الغرياني يدس و même temps يقرا. كاين هذا، كاين هذا، هذا 375. كاين هادو pour fillettes. هذا دار 500 و 5000. voilà، فيه des tiroirs هنا وهنا، فيه deux portes و les motifs، كاين garçon et fillette. ما شاء الله، ارى محلات في وهران. الله يبارك فيك. هذا بفضل الزبائن وبفضلكم انتم، كثر خيركم. هادي pour cuisine هنايا، هنا وين ديري الخبز، عفسه شابه. هذه 575، تجي في la cuisine، هنا ديري الخبز، هنا فيها deux portes، ها مالا égouttoir، فيها système تاع égouttoir. هنايا ديري les assiettes، هنا ديري فراشيط ومغارف، وهنا فيها deux tiroirs، deux portes ب l'étagère، وتحت فيها deux tiroirs. هادي شابه بزاف. هادي سما عندك فيها porte-pain، وعندك فيها égouttoir، وعندك فيها deux portes، هنا كاين deux niveaux، وعندك deux tiroirs تحت. دارت 575 الف، وهادو داروا 275. هذه شحال فيها من قجر؟ واحد، زوج، ثلاثة، خمسة. خمسة تاع les tiroirs. تاني les motifs يتبدلوا، garçon et fillette. هذه princesse وتاع Tom et Jerry. نزيد نوريكم تاني، اسمح لي حفظك. طابية تاني راه كاين، هذا 160، 3 pièces، هذا 160. Les motifs كاين و les couleurs كاين. سمحي لي مدام، كاين des tabliers، كاين même les torchons. ها voilà 70,000، هما هنا، الله يبارك فيه، روعة. Les serviettes دوك نقول لك بشير هنا عادل، شوف له السومه هنايا. و les tabliers كاين هادو شابين، هما شحال دار الطابلي هادي عادل؟ هادي شحال؟ 60. هادي الطابليه دارت 60,000. هنا فيها système تاع بلاستيك باش ما تشمخيش، وهنا فيها système جاي كالشيفون. فيها هادي، فيها تاع الورده هاكا bleu، فيها ال rose. دير 50. شحال هادي؟ 50,000. هادي دير 50,000، واللي فيها la fleur brodée دير 60,000. حبك حليت هذيك la nappe. هادي عمر. هادي la nappe anti-tache، هادي la nappe دارت 100,000 ياك. عطيني تشوف، شد من تما. هادي c'est nappe anti-tache rectangulaire كبيره، فيها 1 متر 50 على 2 متر 40، راهي promotion 100,000. هذا produit français. جبد لي tous les motifs اللي فيها. كاين هذا ال motif، كاين هذا حل، كاين هذا ال motif، وكاع le prix، كاع le même prix، كاع 100,000. زيد جبد لي هذا بلا ما تحل، غير هكا. كاين هكا فيها ال rectangle وفيها المدوره، كاين هكا. هادو كاع c'est des nappes anti-tache. هما nappe anti-tache 1000 دينار. هادي كاين بزاف les motifs، شحال من نوع. وكاين des chemins de table، هما لا شحال داروا هادو عاد؟ كاين des chemins de table ثاني، سقساتني عليهم واحد la dame. روح تشوف لي حم بكره. هذا الموديل الاول. الموديل الاول، هذا الموديل الزاوج، ها هو في ال gris. نحلكم وحده باه تشوفوها. Chemin de table تاع les tables basses، كاين في ال gris. هما هادو داروا 67,000، 67,000. هما les chemins de table هادو داروا 67,000. ماشي كانوا فيهم les nappes؟ وهادو 100,000. حل شو la nappe هذيك، حل هكا، حل هكا. هذه la nappe تاعهم دارت 1000 دينار. فيها شحال من couleur؟ هاي كاين في البلج. شو le chemin de table هذا شباب بزاف، دار 67,000. ها هذا دار 67,000، 67,000. صاي تلمهم خويا؟ كل شيء شباب، ربي يبارك فيك. وهذه هي، اللي عندها شي حاجة ولا اي استفسار تبعث لنا في ال message ونجاوبوها ان شاء الله باذن الله. دوك نعاود نوري للاخت هذيك الترمويات تاع المسابقه. عندنا même les tapis antidérapants، هما هنا، هما هنا. la trois séries كاين حوالي 300 نوع، هما هنا les trois séries كاع. اسعار تاع الورد شحال؟ اسعار تاع الورد رانا بارطاجينهم في la page. هذا ال dessous de chaise سقساوني عليه كمل، ولكن دخل غدوه ولا ما غد ان شاء الله يكون كاين. ها ولا راه باقي شويه، 45,000. نوري الاخت دروك الترمويات اللي سقستني عليهم. هادو les thermos رانا دايرينهم هديه في اخر الشهر. ال ticket caisse يكون من 2000 دينار فما فوق، تكتبي فيه رقم الهاتف تاعك وتحطيه في la caisse. اخر الشهر ان شاء الله نديرو tirage، كاين 12 فائزه. ما بغيناش نبيعوهم parce que كاين كمية قليله، باش ما نغيدو حتى واحد، غادي نقدموهم كهدايا في طنبوله ان شاء الله. او مالو ونزيدو نذكركم المحل تاعنا Bleu Blanc ناخي المتواجد في وهران ال quatrième périphérique عند station d'essence الصديقي، وعندنا فرع اخر في مارافال، وعندنا même فرع اخر حدا Bleu Blanc تاع مارافال اللي هو Secret Maison، معروف بالديكور وال linge de maison و la vaisselle، وعنده ثاني كل شيء. وكاين محلات اخرى تاع مواد التجميل اللي هما Dis-moi Tout Glamour و Tout va bien. وربي يوفقنا ويوفق الجميع، والسلام عليكم.